الله، عامل زي بتاع المحلات ياما. كلي كلي. تاكل ايه يا ابني؟ ده كله نشا. كله نشا؟ كله نشا وما يتاكلش ياما ده معمول ب 2 كيلو لبن من غير نشا خالص ياما. فين النشا اللي فيه؟ ده انت بتحليه عشان مراتك هي اللي عاملاه. يعني كان بتاع اختي اللي حلو؟ اه كان حلو. يلا ياما ده بتاع اختي كان كله نشا. لا ما كانش كله نشا، كان احلى من ده. احلى من ده عشان هي اللي عاملاه. ده انت اللي بتقول كده عشان انت خايف منها. اخاف منها؟ اه. ايه اللي هيخوفني منها ياما؟ اه. ده البتاع والله ده طعمه جميل زي بتاع المحلات والله. الله. كل ده صايص. صايص؟ صايص فين اللي صايص ده؟ اه صايص ولا اكنه على لبن. ولا كأن عليه لبن؟ اه. انا مش عارف اقول لك ايه والله ياما. حرام ما تظلمهاش. انا مش بظلمها، مش بقول الحقيقه. ما تاكليه بقى ياما. انا مش واكلاه يا عم، هاكل حاجه غصب عني. ياما كليك بوري بخاطرها يا ستي، حتى لو مش حلو قولي حلو وخلاص. يا عمي مش عاجبني. طب هاتيه ياما هاكل انا، عشان لو قامت هتلاقي هتعمل مشكله عليه. وانت خايف؟ خايف؟ اي. ايه اللي فيها خوف دي ياما؟ ما تاكليه وخلاص، اجبري بخاطرها يا ستي. مش هاكل. وانت ياما لازم يعني كان حاجه غصب عني؟ لازم تعملي مشكله لما تيجي، يعني كل ما تيجي تعملي معاها مشكله؟ لا عمي ولا مشكله ولا حاجه. انا مش هاجيلك هنا تاني. طب ليه ياما؟ كل ده عشان طبق رز بلبن؟ عشان انا بقول رايي مش عاجبك. ما هو حلو ياما، انت ظلماها. مش عاجبني. مش عاجبك؟ اه. خلاص هاتيها انا هاكله انا وخلاص ياما. والله هاكله، ما انت خايف منه اصلا. انا مش عارف اقول لك ايه والله. خلاص بقى ياما عشان ما تسمعش، وطي صوتك وطي صوتك. ايوه يا ابني مش عاجبني. حلو يا عمرو الرز بلبن؟ جميل، تسلم ايدك. ده لسه انا وامي بنشكر فيه، امي عاجبها قوي. صح ياما؟ ياما مش انت كنت بتشكري فيه؟ اه. جميل. اخر حاجه ربنا يخليك تعيشي وتعملي.